الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سماحة الرئيس المؤقر والأساتذة المبجلين والطلاب المكرمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة المخلصون، الآن أريد أن ألقي أمامكم حول الموضوع شهيد القسطنطينية. من هو هذا الشهيد؟ هو رجل مؤمن ولد في جزيرة العرب ومات في 80، وقد اشتعل رأسه شيئا، مات في سبيل الله ودفن تحت أسوار القسطنطينية. والمسلم ليس له أرض واحدة، البلاد كلها بلاده لأنها بلاد الله. أيها الأحباب، من هو هذا الرجل الشهيد؟ إنه هو الذي استقبل الرسول عليه الصلاة والسلام يوم قدم عليه الصلاة والسلام من مكة المكرمة مهاجرا إلى المدينة المنورة، ووقف النبي صلى الله عليه وسلم بحي القبائل قبيلة يأخذون زمام ناقته ليكون ضيفهم، فيقول: دعوها فإنها مأمورة أمرها الله. يأمر ناقته الله، يتولى ناقته من فوق 7 سماوات. اتركوا الناقة إذا نزلت الناقة في مكان فأنا معها. فيمر ببني بياضة وغيرها فيقولون: أنت ضيفنا. قال: دعوها فإنها مأمورة. تخترق الصفوف وتصير إلى أن تأتي بني النجار، ثم أناخت الناقة في مكان مسجده الآن. ولما أناخت انتظر قليلا ولم ينزل من على ظهرها، فقامت ثم مضت قليلا ثم رجعت إلى مكانها فأناخت فبركت. ونزل صلى الله عليه وسلم، ولما نزل سار هذا الشيخ الذي قتل في أرض الروم إلى متاع الرسول صلى الله عليه وسلم وإلى ملابسه وإلى ما كان معمولا على الناقة فأخذه. فقال ابن النجار: عندنا يا رسول الله، أنت ضيفنا. قال: لا، الرجل مع رحلي. فذهب وراء الشيخ الذي هو أبو أيوب الأنصاري ووصل معه إلى البيت، فقال: يا رسول الله، عندي هذا البيت السفلى وعلية يعني طابقين دورين 2. أنت يا رسول الله اسكن في الأعلى وأنا هنا. قال صلى الله عليه وسلم: أريد أن أكون قريبا من الناس، قريبا من المسجد، فأريد هذا. فأيها الأحباب، إن النبي صلى الله عليه وسلم يريد الأرضية فاسكنه، وسعد أبو أيوب الأنصاري وزوجته الطاهرة النقية الشريفة إلى الدور الأعلى. وحينئذ حدثت قصة أذكرها، وهي تدل على إكرام أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه للرسول صلى الله عليه وسلم، وتعظيمه وتبجيله للنبي صلى الله عليه وسلم. وهي أنه في ليلة من الليالي يقوم أبو أيوب ليصلي، فيصطدم بجرة الماء فتنكسر فينسكب الماء على الأرض، فيأخذ قطيفته لينشف الأرض لئلا يتصبب الماء على المصطفى صلى الله عليه وسلم. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم قد أخبر أن أصحابه سوف يركبون البحر غزاة في سبيل الله. دخل صلى الله عليه وسلم عند عجوز هي أم حرام بنت ملحان، فنام عندها في الظهيرة في القائلة. ثم استفاق صلى الله عليه وسلم وهو يضحك. قالت: ما لك يا رسول الله؟ أذهب الله سنك. قال: رأيت الآن أناسا من أمتي يركبون البحر غزاة في سبيل الله كالملوك على الأسرة. قالت: ادعوا الله أن يجعلني منهم. قال: أنت منهم. وتستمر الأيام وينادي المسلمون كتائب الإسلام أن تجاهد في سبيل الله لتفتح القسطنطينية
وتغزو بلاد الروم لتوسع دائرة الإسلام. ولما سمع أبو أيوب منادي الجهاد أخذ سيفه ورمحه وركب بغلته وذهب إلى ساحة القتال. قال أبناؤه: أنت شيخ كبير في 80؟ قال: لا. قالوا: عذرك الله، أنت شيخ كبير ومريض ولا تستطيع القتال. قال: لا والله، إن الله يقول: انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله، وأنا ثقيل والله لأنفرن وذهب إلى الجهاد. أيها الإخوة الأعزاء، انظروا إلى هذا العمر المبارك، أين كثير من أهل 80 الآن الذي حولوا آخر المطاف إلى شهادة الزور واللهو واللعب والظلم والجور والعياذ بالله. أما أبو أيوب الأنصاري فجعل 80 طاعة لله وسافر مع الجيش. أيها الزملاء، فقد عاش أبو أيوب رضي الله عنه طول حياته غازيا حتى قيل إنه لم يتخلف عن غزوة غزاها المسلمون منذ عهد الرسول صلى الله عليه وسلم إلى زمن معاوية رضي الله عنه، إلا إذا كان منشغلا عنها بأخرى. وكانت آخر غزواته حين جهز معاوية جيشا بقيادة ابنه يزيد لفتح القسطنطينية فاشترك في تلك الغزوة، لكنه لم يمض غير قليل على منازلة العدو حتى مرض أبو أيوب مرضا أقعده عن مواصلة القتال. فجاء أمير الجيش ليعوده وسأله: ألك من حاجة يا أبا أيوب؟ قال: اقرأ عني السلام على جنود المسلمين وقل لهم: يوصيكم أبو أيوب أن توغلوا في أرض العدو إلى أبعد غاية، وأن تحملوه معكم وأن تدفنوه تحت أقدامكم عند أسوار القسطنطينية، وتغزوا بلاد الروم لتوسع دائرة الإسلام. ففكروا أيها الإخوان الكرام في هذا الصحابي الجليل والمضيف الأول للرسول صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة. ما هي آخر أمنيتي؟ وهي إذا ما مت فالتمس آخر أرض من أراضي المسلمين تجاه الروم، لكي أبعث يوم القيامة وحيدا مؤمنا بين كافرين. في هذه الوصية لنا عبر ونصائح. والسلام عليكم ورحمة الله.